السلام عليكم إخواني أخواتي متابعي قناة ميدو إيموبيلي. مرحبا بكم معي في واحد الفيديو جديد لواحد المنزل اللي ما شاء الله رائع بزاف، لا بالنسبة للشكل ديالو خارجي ولا بالنسبة للشكل من الداخل. غادي نشوفوه من الداخل على بركة الله. الموقع ديال هذا المنزل هو لازاري، مدينة وجدة بطبيعة الحال. المساحة ديالو 103 متر كما كتشوفوا. هذا هو المدخل ديالو، على اليسار كنلقاو هاد الريكول في هذا السقاية عند هذاك الشكل ديال الزليج البلدي. على بركة الله نشوفوه من الداخل. لونطري برينسيبال هو هذا الشكل ديال الباب ديالو، شكل رائع بزاف. ومنفصل المدخل كنلقاو هاد الكولوار اللي المساحة ديالو ما شاء الله مساحة كبيرة. وبالنسبة للألوان، لا بالنسبة للكارلاج ولا البنتورة، كاين تناسق كبير. على اليسار كنلقاو هاد الصالون، فوالا كما كتشوفوا الديزاين ديال القبص. الصالون جاي الفاصاد. المساحة ديالو مهمة. نفس الصالون نشوفوه من زاوية تانية. بالنسبة للريدوات اللي كاينين اكوموند مانيوال. البنتورة الياقوتة. كاين هاد الديبارات حد الدروج، راه فيها لانستالاسيون ديال الماشينة لافي، وفيها لانستالاسيون حتى ديال الشوفو ديال الغاز. وراه داير له واحد تيوب في الفوق في السقف على حساب باش يديكاجي الا كان شي حاجة ديال الغاز ولا. وكاين هاد الفاسك على اليمين ديال المدخل من بعد الصالون، بيه بالمرآة ديالو كتخدم باللاد. فوالا ناخدو نضرب عن قرب كما كتشوفوا لي بلاكار ديالو. هذا راه مخدوم بالخشب. لافابو والمرايا هي هذه. وكما كتشوفوا حتى الكرلاج اللي جاي الجوانب ديال الحائط، يعني كاين تناسق في اللون بينه وبين الأرضية وحتى الخشب واللون ديال الخشب. فوالا هاد الصال دو بان عنده مساحة، هو مساحة كبيرة ما شاء الله. فيه ديك الرشاشة وهاد الفاسك بالمرآة ديالو بالداخل، زائد هذا طويت فرونسيز. الكراج اللي في الحيط كما كتشوفوا الشكل ديالو وطالع حتى للسقف. ناخذ واحد النظرة على الفاسك عن قرب، وكذلك هاد المرآة لأنها شكل رائع ما شاء الله. والله سبيرتو حتى هي راه كاينة فوق. هادي هي الرشاشة جاية سامبل. وكاين لتحت هاد جوج سقايات فيهم بلاصة السخون وبلاصة البارد على حسب الميلونج ديال الماء. اللي ما عندوش ماء رشاشة. صنتبع من زاوية تانية هلا ديال الفوطة هنايا. على بركة الله نكتفي بهذا القدر فيما يخص الصال دو بان. نشوفو الغرفة رقم واحد اللي في هاد الطابق هذا.
اللي المدخل ديالها هو هذا. بالنسبة لهاد الغرفة راه فيها لي بلاكار، غادي نشوفهم. المساحة ديالها ما شاء الله مساحة كبيرة. نفس الغرفة كنشوفوها من زاوية ثانية. فوالا لي بلاكار كوليس. وكاين هاد السريجمة بالداخل ديال هاد الغرفة اللي كتطل على المطبخ. كما كتشوفوا المطبخ بيان اكيبي، بيه بالثلاجة ديالو بالفرن بالريشو، داكشي كله جديد وبالكونطرا ديالو. وكاين هذا الشكل اللي مخدوم بالكرلاج في الجانب ديال الحائط. اي فوالا الطوايا. ناخد واحد النظرة قريب اكتر للمطبخ. هنايا جلسة صالة مونجي جاية اونفاس للمطبخ. نشوفو هاد الكرلاج عن قرب، يبان بحال الحجرة ولكن هو زليش. فوالا الكوزينة هي هذه كما قلنا، بها بالثلاجة ديالها وبداك الفرن وكذلك الريشو. هاد الكوزينة مخدومة باللوح بالخشب. فوالا هاد ليطاجير، الفرن هو هذا، وكاين لي زينين من الفوق، وكاين هاداك الشوميني. بالنسبة للشوميني هذا راه ماشي ديكور، الانستالاسيون ديالو داخلة في الحيط وطالعة يعني سوتيران ما بيناش. كاين هاد الريتشو هذا كراج اللي على الجوانب ديال الحائط. كاين هاد لافابو هذا ولي بلاكار لتحت بيان سور. هاد التلاجة راها سامارش بيان. كما قلنا ان هذا الشيميني هذا راه الانستالاسيون ديالو ديجا في الحيط الداخل، يعني ما فايتش التيوب. كما كتشوفوا راه ما بينش تيوب لا خارج على برا، راه داخل في الحيط وطالع، وجاي مراكوردي مع الاسبيراتور ديال الدوش. كما كتشوفوا من بعد ما شفنا المطبخ، كاين هاد الدروج اللي كيطلعو يجي نتلاقى في وسط هاد المنزل، والكراج على اليسار ديال الدروج مباشرة. المدخل ديالهم هو هذا، وحتى المساحة ديال الكراج مساحة كبيرة ما شاء الله. الكراج من زاوية ثانية. ايه فوالا الكراج كما كتشوفوا عنده شكل زوين من الخارج. على بركة الله نطلعو للطابق الثاني. ديسكالي كما كتشوفوا مخدومين بالرخام، كرياج انوكس.
بالنسبة للبنتورة اللي راها كاينة على الجانب ديال الحائط، هذه الساندي كلها طالعة بالساندي. نحاول ما نقطعش في الفيديو باش الصورة تكون واضحة مزيان. هذه يدخل ديال الطابق الثاني. بالنسبة للطابق هذا فيه 3 الغرف زائد صالون. الصالون راه جاي على اليمين ديال المدخل مباشرة. غادي نشوفو كل حاجة بوحدها. نبدأ بالصالون على بركة الله. الديزاين ديال الكبس كما كتشوفو هو هذا، عنده شكل رائع بزاف. وحتى هاد الصالون ديال الفوق جاي على الفصاد، وحتى هو عنده المساحة ما شاء الله مساحة كبيرة. نفس الصالون كنشوفوه من زاوية ثانية. ربما راني كنطول شوية في الفيديو، ولكن كنحاول انني ندقق مزيان كل حاجة راسها، لا بالنسبة للمساحة ولا بالنسبة للبنتورة، بالنسبة للشكل، وكذلك حتى باش المشاهد ملي يشوف الفيديو العين ديالو ما تضروش، يكون التصوير ثقيل. المدخل ديال الغرفة الأولى هو هذا. هاد الغرفة جاية على الفصاد وراه فيها البالكون كما كتشوفوا. هاد الشكل اللي جاي على الجانب تما شكل رائع بزاف، وراه فيه لانسطاسيون ديال التلفازة تما، فايت لونطا فايت كلشي. هذا هو البالكون، وكاين هذا الباب سيكيورتي اللي على برا. نفس الغرفة كذلك مع الزاوية. هذا فيما يخص الغرفة رقم 1. الغرفة الثانية هي هذه، وبالنسبة للغرفة راه فيها لي بلاكار، وعندهم نفس الشكل ديال لي بلاكار اللي كاينين في الطابق الأول، حتى هما دي بلاكار كوليس. هاد الغرفة عندها المساحة ديالها كبيرة ما شاء الله. نفس الغرفة كنشوفوها من زاوية أخرى. فوالا لي بلاكار هما هادوك، راه فيها جوج ديال الدفات كبار كما قلنا، دي بلاكار كوليس. ديزاين ديال القبص هو هذا، وفي وسط الغرفة كاين واحد السرجم كتطلع على لاكوغ. هذا فيما يخص الغرفة الثانية. وأنفاس كاين الغرفة رقم 3، وكاين هاد الفاسك زي صال دو بان في الجانب ديالو. ناخد واحد النظرة شاملة على الكولوار. فوالا الفاسك هو هذا.
حتى هو بطبيعة الحال كما كتشوفو بالمراية ديالو. وهذا المدخل ديال الصال دو بان. نيت بلاكار ديال الفاسك. بنتي وراكي دايرة لي جهة الجانب. ودابا ندخلو الصال دو بان. حتى هي راه عندها نفس التيب ديال الكارلاج اللي كاين في الصال دو بان اللي في الطابق الاول. نفس الفاسك كيختلف في الشكل ديال المرآة. كاين حتى هي عندها الاسبيراتور، وحتى هي فيها طواليت فرونسيز. يعني راه نفس الشكل ديال الصال دو بان اللي تحت. كاين اللي كيبغي يفيتي التكرار، يعني يولي يشوف حاجة جوج مرات. هادي راه طبق الاصل ديال اللي شفناها في الطابق الاول، ما كانش فرق. كناخدو نظرة من زاوية ثانية، وكان اللي كيبغي يشوف جميع التفاصيل ديال المنزل وكأنه في عين المكان. وهذا هو اللي كنبغيو اننا نوصلوه للمشاهد الكريم. يعني كنبغيو وكأنك انت راك جيت شفت هادشي بعينيك وراك حاضر في وسط المنزل. نكتفي بهذا القدر فيما يخص صال دو بان، ونتمنى دائما نكون عند حسن الظن ان شاء الله تعالى. كاين هذا السراج مع هادو كيطلعو على لاكور على الطوايا. هذه هي الغرفة رقم 3 في هذا الطابق. هذا راه فيها حتى هي لي بلاكار. نفس الغرفة كنشوفوها من زاوية ثانية. وبالنسبة لي بلاكار كما قلنا لا ميم شوز، لا بالنسبة للغرفة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. كاين 3 الغرف دابا فيهم لي بلاكار، وغرفة وحدة اللي مفيهاش لي بلاكار. المجموع ديال الغرف في المنزل كامل هو 4 ديال الغرف، زائد 2 ديال الصالات، 2 ديال لي صال دو بان ومطبخ. وكاين هاد الصورة، هاد اللوحة هادي جاية نديكوريها الجانب ديال الحائط. نكتفي بهذا القدر فيما يخص الطابق الثاني. دابا نطلعو نشوفو السطح. السطراج مع هادو راهم جايين الجانب ديال الدروج، كيطلعو على برا وكيعطيو الإضاءة داخل المنزل. وهذا هو الباب ديال السطح. ناخذ واحد النظرة. على بركة الله دابا نشوفو السطح اللي المدخل ديالو هو هذا. بسم الله. الباب ديال السطح هو هذا. كما كتشوفوا راسي فايت النص ديالو. الى هنا اخواني اخواتي متابعين القناه ديال ميدو ايموبيلي، وتوصلنا لنهايه ديال الفيديو. كما كنذكركم دائما بالمساحه والثمن والموقع ديال المنازل والشقق اللي كنحطوهم. الموقع ديال هاد المنزل هو لازاري، مدينة وجدة بطبيعة الحال. المساحة 103 متر.
الثمن ديال البيع 88 مليون، والثمن قابل للتفاوض. الإخوان الأخوات اللي أول مرة يزوروا القناة ديالي، نتمنى أنهم يتفاعلوا معي في القناة باش ديما يوصل الجديد، والحمد لله تعالى دائما كنحطوا الجديد بفضل الله تعالى وتوفيقه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.